هي كده هفعلها بهذه اللعبة، لعبة جديدة. فين لازم اروح؟ لله في بطاطس كمان. احسن لازم ادخل. طبعا ايدي عشان هيك خلاص. خلاص اضربه هيك، عشان هيك خطأ، هيك هيك خطأ، لازم انقر عليه نقر. شو صار؟ نروح هذيك الجهة. طيب انا كنت منزلها. نروح راح نبلش الحقيقة. لازم اكتب اسمي. بدي يلعب انا وياي يحكي لي اسمي هيك S F F A. بدي بس هاي مرة، بعدين تكون بعدين واحدة تانية. طبعا هذا بلشت الحقيقية. نبدأ من هون، لازم نكون الأول واللي بيجمع أكتر توك من هاي، اللي بيجمع أكتر شي ذهب هو الربحان. لازم يقتل وياخذ الذهب. ها جبت أنا ذهبتين ثلاثة، ها حاخذ الرابع. خذه ما في عندي شي طيب. وهلا بشغلة نسيت أحكيلكم. تاني حموت حموت. خلوه يا رفقاتي خلوه. طبعا حتراجع عشان يقتلوني وياخذوني الذهب. هتخبى زي شو اسمه. لا رح يقتلوني رح يقتلوني. لا لا حيقتلوني حيقتلوني. تعال تعال رفقاتي خدوه إذا طبعا هلا نحن جبنا 13 من صفر. هدول ضدنا، هدول نحن جبنا 10. لا متنا ليش؟ تعال. جمعت السيجارة، دخلت السيجارة، أنا ما ما بدي. هدول اخوات عم يحكوا، عم يدخلوا، عم يحكوا إنه تاخذ ما تاخذ من عندي. هاتي ربحنا. خذ خذ، أنا جبت الأول ديالي. طبعا هلا حصير شخصيتي زي هذا أو هذا. برجيك الشخصيات هلا بعدين تطلع لنا. هاي الشخصيات اللي بتكون معي. هاي معي الإصابة. تاني شي بتطلع لي هاي وحدة اسمها ميرا. إياها وحدة اسمها ميرا. بعدين إياها مع دب بتقدر في هذا وفيها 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 وفيها. بس هذا ألعب واحد، هذا أقوى واحد. هذا الضفدع، هذا أقوى واحد هذا. ران ران لقني. كان اسمي زمان كان هون أول واحد، بس اجيت محيته أبسط هيك اختلف. هو الكاميرا عندي خربان، اجيت نزلت هذا البرنامج مشان يكون أحسن كمان. اجيت خربت رحت حطيت عند المصلح. يا الخيطة محلة هاي. ابدأ هلا لعب الجر ديك كانوا عم يضربونا هيك قصص. هي عم تشوف ولا تقتلني تطلع دم. قتلته. طبعا هون مبين مين مات، مين هون مات نحن قتلناه، مين هون ما هن قتلونا هون فوق. طلعوا كيف؟ طبعا ايدي مال عشان هيك بخبص الحالة التليفون. شفتوه تركيا اسمه هون، اسمه هون. هذا قتل هذا، هذا قتل هذا. والتليفون خبص، أول مرة بخبص وإيدي مي. أنا شربت مي وقت الكاسة كلياتها علي مي. والله حنربح. هجيب الثاني أو الثالث لأنه ما قتلت كتير. البحر هجيب الثاني والثالث. جبت الثاني هيانا هون بالنص. لازم هون نحدثها وهيك. خدنا هاي هون بيعطوني لما قتل أكتر من واحد. أنا أبصر قد قتلت، قتلت واحد يجي هون. هما هون بيعطوني ذهب عشان يعطوني، ها يعطوني هاي هيك. شو يعطوني؟ عرفنا نوصل عند مينا. هي أول شي مصاري، هي ها شحن كمان لإلها. هداك عطوني 15 من هاي وشحن 2. فبقول لي هاي هنا يكون هذا. شوف الشحن يا نشحن مصاري يا فوق. هن بيعطوني ببلاش. نحط هون، ما في حدا ياخدنا. نحط هون بس هاي هدول لعبت معي هدول وربحت معاهم. بس هذا وهذا. تمام بكون جايين، أنا عنا هلا الصبح نحن. طب حسن حكالكم إنه ساكنين بتركيا، بنسافر أمريكا، هيك هيك. نشوف هاي أخبار، هم مكتوب الأخبار. طبعا دعايات هاي كلها هيك وهون. رح نطلع نكبس X. هذا آخر ده من الضحك. إنه بكرة هو بنعمل، أو الظهر بنعمل، أو بالليل الساعة 7 شي هيك 8. قتلوني قتلوني. بطل معي رصاص عشان هيك. ومن الرصاص تحت الدم، هي الدم هون فوق والرصاص هون. طلعها أول نقصت تحت الدم لحالها تتعبى. أنا هيك أعملها هيك. طبعا هلا اجتني قوة خارقة، اجت ضربتها هي هون هي. هي هون جمجمة. لازم اتحرك. وين شعار؟ ما في شبكة عندي مشان هيك. طيب رح نوقف المقطع. لحظة علق التليفون. رح نوقف هلا المقطع وبكرة بنكمله. ما يستوعب.